السلام عليكم. ان شاء الله حلقتنا النهارده هتكون عن لبس العروسه. وزي ما قلت لكم المره اللي فاتت، لبس العروسه هنعمله من ملابس قديمه، هنعمل لها بس اعاده تدوير. وانا غالبا مش بشتري قماش مخصوص عشان لبس العرايس، بس بتكون ملابس قديمه، وبحاول ان انا اغير شكلها واعدل منها بحيث ان هي تبقى قطعه نافعه لعروستي. هنشوف مع بعض ازاي هنعمل ده النهارده. اول حاجه هجيبها هنا، انا عندي بلوفر قديم مفيش حد بيستخدمه، والكولا بتاعته واسعه بالشكل ده كده. هجيب ابره طويله شويه وهجيب خيط استك. طبعا المفروض كنت استخدم خيط استك ابيض لان البلوفر لونه رصاصي فاتح، بس للاسف انا ما كنتش لاقيه ابدا وانا بسجل، فاضطريت ان انا استخدم الاسود. يعني هاخد قطعه كويسه طولها كويس وهعقدها من تحت، وهبدا بالخيط اخيط غرز مش قريبة من بعض قوي، يعني بسيب بين الغرزة والغرزة تقريبا سنتي. طبعا الغرزة بتبقى من فوق صغيرة قوي ومن تحت بتبقى واسعة. هبدأ أدكك كل الرقبة بالشكل ده كده واسحب الأستك خلاص، وبعدين هقطع وأعقد الطرف الأخير. هاخد البلوفر وهجرب على مقاس العروسة، هشوف شكل الرقبة عليها عامل ازاي والمقاس مظبوط ولا لأ. تمام، الرقبة حسيت ان هي كويسة. هشوف بقى طول الايد، وبقلم رصاص او بماركر قماش هبدأ اعمل علامة على طول الايد اللي انا محتاجاه، يعني الايد قصيرة ولا طويلة، شكلها عامل ازاي بالظبط هبدأ احدد. وهبدأ احدد من تحت الباط هيكون حجم البلوفر قد ايه، يعني واسع ولا ضيق مظبوط. بعد كده هبدأ اشيل الجزء الزيادة من الكم بالمقص بتاعنا. تمام كده الايد هتظهر معايا. انا سبت طول شوية عشان لما يتكشكش الكم يدي شكل حلو. وبعدين هبدأ افتح بقى من تحت الباط واشيل الزيادات. طبعا هبدأ افتح من هنا كده اهو، معايا ظهر الكم بتاع العروسة، الكم بتاع البلوفر. وبعدين هبدأ احدد طول البلوفر بتاعي انا عاوزاه لحد فين، وهبدأ اقص الزيادة. طبعا ممكن هقيس بالمازورة بتاعت المقاسات، هقيس بمسطرة، يعني حسب المتاح عندي. هتني كده على 2 وبعدين اقص الزيادة خلاص لغاية ما خلاص كده ظهر الشكل النهائي معايا. وبعدين هقلب على الظهر وابدأ اخيط، احط الاطراف على بعض. وزي ما انتوا عارفين انا ما عنديش مكنة فبشتغل بالخياطة اليدوي، ابرة رفيعة وخيط ونفس لون القطعة، وببدأ اعمل غرزة ضيقة جدا بحيث تديني نفس غرزة المكنة والقماش ما يفكش معايا بعد كده. نخيط كل البلوفر من الداخل بالشكل ده كده بغرزة المكنة. خلاص ظهر معايا كده شكل البلوفر شوية، بس الايد مش هسيبها كده، هتني الطرف وهبدأ اخد الخيط الاستك وهدكك بيه طرف الكم، هتنيه لجوه وبعدين هدككه، هيدي شكل حلو قوي، هيتكشكش معايا وهيبقى شكله جميل. طبعا كان المفروض برضو اشتغل بالاستك الابيض بس لحد دلوقتي ما ظهرش.
هلف الكم كله كده، اتني واخيط بالاستك لحد ما يبقى شكل الكم كده، شكله بقى لطيف قوي. طبعا عملت الكمين نفس الشكل، فاضل لي ايه؟ فاضل لي ان انا اعمل بقى الطرف من تحت اللي هو ديل البلوفر. الحمد لله الخيط الابيض اهو، الاستك الابيض ظهر، هبدأ بقى اخيط بيه، اتني الطرف واخيط الغرزة الصغيرة من وش القماش والغرزة العريضة من تحت من ظهر القماش زي ما انتوا شايفين كده. وبص على التانية بتاعتي واحاول ان كل التانية تبقى قد بعضها، واسحب الاستك هلف كل الطرف بالشكل ده. خلاص بقى ده شكل البلوفر معايا. هاجي دلوقتي اعمل بنطلون، هجيب بنطلون قديم خلاص، يعني هو صغر محدش بيستخدمه، في نفس الوقت مقطوع فمش هينفع نديه لحد يستخدمه يعني. هبدأ اخد مقاس من وسط العروسة لحد تحت، ونفس المقاس هاخده على البنطلون وبزود شوية، وبعدين هبدأ اقص، يعني هعمل حساب منطقة الحجر بتاعت العروسة، وبعدين هبدأ اقص اول رجل بنطلون كده. القماشة دي قطيفة على فكرة. هاخد بقى الرجل التانية على نفس طولها، هقصها على نفس الطول. تمام مظبوطين. هبدأ كده ادخلهم، اقربهم من بعض من فوق شوية عشان هو ده الجزء اللي هيتخيط، انا كده بشوف المقاسات هتبقى عاملة ازاي معايا. هاخد اول رجل وهجربها، تمام فيه جزء طويل لفوق شوية يتخيط منه، وبعدين الرجل التانية ادخلها كمان، وهو ده بقى الجزء اللي في النص اللي هنبدأ نخيطه، بس مش هينفع يتخيط طبعا من غير ما يتفتح الاول بالمقص. والطرفين اللي فوق هيتخيطوا مع بعض من قدام، والطرفين اللي ورا هيتخيطوا مع بعض. انا هنا لميت شعر العروسة علشان مضايقني جدا وانا بشتغل، اهو الطرفين دولت هخيطهم مع بعض، ندبسهم الاول بدبوس عشان ما يفلتوش مني، ومن ورا نفس الوضع. هطلع بقى البنطلون علشان اعرف اقلبه واخيط على الظهر كويس، وبعد كده بقى نلبسه العروسة تاني في الاخر. هنقلب كده على الظهر ونبدأ بقى نخيط الجزء بتاع حجر البنطلون ده بغرزة برضو ضيقة وبخيط نفس اللون طبعا. وطبعا من فوق عادي ممكن نحط استك، يبقى البنطلون من فوق ممسوك باستك يعني. هنا هخيطه وتبرد كويس، وكده بقى معانا بنطلون ومعانا بلوفر.
خلصنا وتأكدنا ان الخياطة مظبوطة، هنقيس البنطلون وهيبقى ده شكل عروستنا في النهاية. واللي على راسها دوت يا جماعة ده كم، بقية الكم اللي احنا طلعناه عقدته من فوق ومن الحتة الواسعة حطيته على راسها ولفيته لفوق بالشكل ده كده. ده كده شكل لبسها في الاخر. وممكن لميت شعرها برضو شكلها حلو قوي. ان شاء الله المرة الجاية بقى نعمل لها شوزة حلوة كده مع بعض. لو الفيديو عجبكم ما تنسوش اللايك والشير والسبسكرايب.